تلك الشخصيات الخيالية في أفلام الرعب السينمائية. هل تصورتم يوماً أن فكرتها ربما لم تكن من وحي الكاتب؟ ماذا أقصد؟ أي أنها مستوحاة من أحداث وقعت فعلاً، أو ربما تكون هي بحد ذاتها شخصية موجودة. من يدري؟ الليلة نتأرجح بين الخيال والحقيقة ونذهب إلى عالم مخلوق مرعب. مشاهدات مخيفة وحوادث صادمة وآراء محلية وعلمية خلقت حالة من الجدل والغموض، وما كنا نعتقد أنه أسطورة خرافية لا أكثر هو أعمق بكثير. لنغوص في التفاصيل. حقيقة الرجل العثة. أصدقائي المتابعين، حلقتنا اليوم حول شخصية أو بالأصح مخلوق غريب شغل تفكير سكان بلدة بأكملها. وصف السكان له يظهر مدى الرعب الذي خلفه. ارتبط اسمه بكارثة شهيرة أودت بحياة العديد من الناس. مخلوق ظهر فجأة واختفى فجأة، ليبقى لغزاً آخر ينتظر الحل. هل هو أسطورة من وحي المحليين أم أن هناك سر وراءه؟ وما رأي العلماء في أمره؟ رافقوني أصدقائي لنبحث أكثر عن حقيقة ما يسمى بالرجل العثة أو The Mothman. قبل البدء في الحلقة أصدقائي، لا تنسوا أن تشتركوا في قناتي الرسمية وتفعلوا جرس التنبيه، كما أنني أشارك في شرح هذا الفيديو روابط حساباتي الشخصية على إنستغرام وفيسبوك لمن أراد متابعتي والتواصل معي لطرح أي معلومة أو تعليق. الرجل العثة أو كما يعرف بذا موثمان شخصية أو مخلوق أسطوري غامض. بداياته كانت في العام 1966 في محيط بلدة بوينت بليزنت في فيرجينيا الغربية. الوصف الذي أعطي لهذا المخلوق من قبل من شاهده أن طوله يتراوح بين 6 إلى 7 أقدام وأضخم من الإنسان العادي. نعم، لقد قلت من شاهده، وسنصل إلى هذا الجزء في سياق الحلقة. وأنه يقف على رجلين كأرجل الإنسان مع أعين حمراء متوهجة، والأغرب جناحين ضخمين يمكنانه من القفز في الهواء وبين الأشجار. الأشخاص الذين ادعوا مشاهدة الرجل العثة أخبروا السلطات أنه يطير بشكل عمودي تماما كما تقلع الطائرة المروحية. فهذا المخلوق بحسب شهود العيان يطير عموديا وليس أفقيا كأغلب الطيور. أمر آخر أشارت إليه مشاهدات السكان، وهو أن هذا المخلوق تحل المصيبة أينما حل، وبالأخص أن هذه المنطقة كانت معروفة بالحوادث المؤسفة من انهيارات وفيضانات وغيرها. ولكن قبل أن أبدأ بسرد المشاهدات حول هذا المخلوق، دعوني أطلعكم على تاريخ هذه المنطقة، وبالأخص المعلومات التي تربط هذه الحوادث بلعنة قديمة. تعددت الحوادث التي تعرضت لها تلك المنطقة من فيرجينيا الغربية أو كما تعرف بويست فيرجينيا، ولعل أبرزها حوادث المناجم والتي كانت تنتشر بكثرة في تلك المنطقة. فمن فقدان أحد السكان حياته نتيجة ارتطام رأسه بدعامة الحديد في المنجم ما أدى إلى كسر رقبته ووفاته على الفور، إلى آخر لقي حتفه أثناء تشغيله لمحرك المثقاب، حيث انطلق المثقاب ملقيا الرجل على الأرض وقاضيا عليه دون ترك أي أثر منه، إلى أشهر حوادث المناجم وهو انفجار المنجم الكبير دون أي سابق إنذار ما أدى إلى انهيار المنجم كليا، وغيرها العديد من الحوادث التي ينسبها أهل المنطقة إلى لعنة سبقت ظهور الرجل العثة بمئات السنين. هذه اللعنة هي لعنة الزعيم كورنستوك. إليكم التفاصيل. تقول الأسطورة المحلية أن هذه اللعنة والتي تم عرض قصتها على وثائقي في ناشونال جيوغرافيك أنه في القرن الثامن عشر التقى الحاكم البريطاني بزعيم قبيلة شاوني. طلب هذا الحاكم من الزعيم كورنستوك أن يتنازل له عما يقارب 100,000 هكتار من أراضي القبيلة. بالطبع الزعيم رفض هذا الأمر، أي التنازل عن أراضي قبيلته للمستعمر، ما دفع بقيام حرب بين المستعمر البريطاني وقبيلة شاوني دامت 6 سنوات بلغت ذروتها في معركة بوينت بليزنت، وتحديدا في نفس موقع انهيار جسر سيلفر بريدج. تذكروا هذا الاسم جيدا، فله قصة في سياق حلقتنا. كانت نهاية هذه الحرب استيلاء البريطانيين على أراضي شعب الشاوني
وذبح المئات من أبناء هذه القبيلة. وبعد 3 سنوات تم القبض على الزعيم كورنستوك الذي ما لبث أن قتل هو الآخر. بحسب روايات السكان المحليين فإن كورنستوك قام بإلقاء لعنة مفادها أن تدمر الروح العظيمة شعب المنطقة الجدد وصناعاتهم، وأن تظل لطخة دماء شعب الشاوني لعنة على المتسببين بقتلهم وعلى سلالاتهم من بعدهم. استمر الأهالي بإلقاء اللوم على أي حادث أو مأساة تحدث في المنطقة على لعنة الزعيم كورنستوك إلى حين أول ظهور للرجل العثة. فانقلب تفكير المجتمع في تلك المنطقة وربطوا بين ظهور الرجل العثة وحوادث حصلت في وقتها. بالطبع تعددت الروايات التي تتحدث عن مشاهدة هذا المخلوق، لذا أنصتوا جيدا. مستعدون؟ بداية ظهور الأخبار حول هذا المخلوق تعود إلى العام 66 وتحديدا إلى 12 من نوفمبر، حيث أفاد حفارو قبور أنهم رأوا ما يشبه شكل الإنسان مع أجنحة ضخمة بين الأشجار، وذلك خلال عملهم في مقبرة قرب بلدة بوينت بليزنت في فرجينيا الغربية. لتبدأ بعدها سلسلة من المشاهدات بين السكان، حيث أبلغ الزوجان روجر وليندا سكاربري والزوجان ستيف وماري مالت الشرطة في 15 من نوفمبر عام 66 عن رؤيتهم لمخلوق بجناحين طولهما 10 أقدام وأعين حمراء متوهجة. تذكرون هذا المخلوق أليس كذلك؟ حدث ذلك قرب بوينت بليزنت، وتحديدا قرب منشأة عسكرية كانت تستخدم في الحرب العالمية الثانية وتعرف باسم منطقة TNT أو TNT Area. حادثة أخرى يخبر عنها رجلي إطفاء، حيث يصفون ما رأوه بطائر ضخم وأعين حمراء. المقاول يويل بارتريدج أخبر رئيس مقاطعة شرطة المنطقة جورج جونسون أنه لاحظ جسما غريبا بحقل قرب منزله، فخرج لإلقاء نظرة ليتفاجأ أيضا بجسد رجل ذو أجنحة ضخمة وعيون توهجت باللون الأحمر فور تسليطه ضوء الكشاف عليه. نيويل هرب عائدا إلى منزله ناسيا كلبه في الخارج من الخوف. أيضا يخبر نيويل أنه في نفس الوقت الذي ظهر المخلوق به أخذ التلفاز يصدر أصواتا مزعجة دون سبب، والمرعب أكثر من هذا أن كلب نيويل اختفى دون أي أثر له. وغيرها الكثير من المشاهدات التي سجلت في دائرة الشرطة. وبالطبع أي حادث كان يقع في تلك المنطقة يتم ربطه مباشرة بالرجل العثة، ورغم أن كل التقارير التي وردت إلى الشرطة لم تذكر تعرض أي ممن شاهدوا هذا المخلوق إلى أذى مباشر منه، ما دفع البعض بالاعتقاد أن هذا المخلوق ربما يكون نذيرا لمصيبة قد تحدث. أول ذكر لهذا المخلوق في وسائل الإعلام كان في 16 من نوفمبر عام 66 في مقال لجريدة بوينت بليزنت معنون بالتالي: زوجين شاهدا طائرا بحجم الرجل، بل مخلوق بل شيء، ليلي بعدها تسميته بالموثمان أو الرجل العثة من قبل محرر مجهول في إحدى صحف أوهايو ليتطابق مع اسم باتمان أو الرجل الوطواط والذي كان ذائع الصيت في تلك الفترة. استمرت المشاهدات المزعومة لهذا المخلوق لما يقارب السنة رغم بقائها محلية، إلا أن حادثة معينة حدثت وتم ربطها بهذا المخلوق أدت إلى اكتساب هذه الأسطورة شهرتها. وهنا أتحدث عن حادثة انهيار جسر سيلفر بريدج في 15 من ديسمبر عام 67، وذلك خلال ساعات الازدحام القصوى وخصوصا قبيل عطلة الميلاد المجيد. هذا الانهيار أدى لوفاة 46 شخصا واختفاء جثتين من القتلى من دون أي أثر. أما عن علاقة الرجل العثة بحادثة الانهيار فاسمعوا التالي: رغم أن التحقيقات أثبتت أن الحادثة ناجمة عن خطأ هندسي وسوء في الصيانة بالإضافة إلى الوزن الزائد عن قدرة تحمل الجسر، إلا أن عدة تقارير من شهود عيان وردت إلى الشرطة وبالطبع أغلبهم من سكان منطقة بوينت بليزنت أكدت أن الرجل العثة كان فوق الجسر مباشرة قبيل الانهيار، بل أن أحد هذه التقارير أرفق صورة لتأكيد المزاعم. الملفت في الأمر أن تقارير المشاهدات توقفت بشكل شبه كامل بعد 15 من ديسمبر عام 67، أي بعد انهيار الجسر، ما فسره مؤيدو نظرية المخلوق الأسطوري أن الرجل العثة كان طوال فترة ظهوره ينذر السكان من كارثة حتمية حتى وقوع حادثة الجسر ليختفي ظهوره بعد أن أتم رسالته. حقا مرعب، أليس كذلك؟ إلا أنه في العام 2016
تصدرت عناوين الصحف صورة ادعى صاحبها أنه التقطها خلال قيادته بالقرب من بوينت بليزنت للرجل العثة. بالطبع الصورة لاقت العديد من الانتقادات التي أكدت أن الصورة مفبركة وغير حقيقية رغم نفي صاحبها لهذا الأمر. ولكن رغم أن كل المشاهدات للرجل العثة سجلت في بوينت بليزنت، إلا أن بعض المشاهدات تم الإبلاغ عنها في مناطق أخرى. فمثلا قيل أن هذا المخلوق شوهد يحوم فوق مفاعل تشيرنوبل النووي قبل كارثة الانفجار الشهيرة. كذلك تم الإبلاغ عن مشاهدته يحوم فوق برجي التجارة العالميين في نيويورك قبل أن يتم مهاجمتهما بطائرة في أحداث 11 من سبتمبر المعروفة. بل إنه تم تسجيل 55 تقريرا حول مشاهدة هذا المخلوق في شيكاغو بين العامين 2011 و2017 بحسب عالم النفس في جامعة شيكاغو ديفيد أبالو. العامل الأهم والذي أدى إلى انتشار قصة هذا المخلوق وخروجها من نمط الأسطورة المحلية هو كتاب يدعى The Mothman Prophecies أو نبوءات الرجل العثة للكاتب جون كيل، المعروف بكتاباته حول الظواهر والمخلوقات الخارقة للطبيعة كالفضائيين وغيرهم. هذا الكتاب لاقى رواجا وانتشارا واسعا بين قراء هذا النوع من الروايات، وأدى إلى انتشار قصة الرجل العثة في أنحاء الولايات المتحدة الأمريكية. وتم تحويل هذه الرواية إلى فيلم ناجح عام 2002 يحمل نفس الاسم. إذن المشاهدات موجودة في سجلات الشرطة، ولكن ما رأي العلم؟ هل هذا المخلوق فعلا حقيقي؟ أو بالأحرى هل من تفسير لهذه المشاهدات؟ بالطبع كأي ظاهرة من الظواهر الخارقة أو أي موضوع يتعلق بمخلوقات أسطورية تظهر الآراء المعارضة والآراء المؤيدة. أما الآراء المؤيدة فهي لسكان المنطقة الذين كانوا وما زالوا يؤكدون على صحة ما رآه بعضهم، بل إنهم أقاموا نصبا ضخما يجسد الرجل العثة بحسب وصف من شاهده من السكان. قام بنحته الفنان والنحات بوب روتش، وأسدل الستار عنه عام 2003 وأكثر من هذا. فابتداء من العام 2002 أي في عام إصدار الفيلم الشهير أصبح للرجل العثة مهرجان سنوي يستقطب ما لا يقل عن 12,000 زائرا سنويا. كما أنه تم افتتاح متحف الرجل العثة في عام 2005 في بوينت بليزنت رغم عدم تسجيل أي مشاهدة جديدة منذ سنوات، إلا أنه من الواضح أن سلطات المدينة استطاعت الاستفادة من هذه الأسطورة بشكل كبير. أما الآراء المعارضة التي ترفض فكرة المخلوق الخارق فقد طرحت عدة نظريات، أبرزها ما طرحه الدكتور روبرت سميث المحاضر في جامعة فيرجينيا الغربية حول كون ما رآه السكان ليس إلا طائرة كركي الهضبة الرملية. فبحسب الدكتور سميث هذا الطائر هو طائر ضخم بأجنحة قد تبلغ 10 أقدام، كما أنه يتميز بعلامات حمراء تحيط عينيه، رغم أن هذا الطائر ليس من الطيور المحلية في المنطقة ومن النادر أن يرى هناك. إلا أنه وفي وثائقي تناول هذا الموضوع تم ذكر رصد 28 طائر كركي الهضبة ما بين يناير 2017 إلى أغسطس 2019، ما يمكن أن يفسر المخلوق الذي رآه أو تخيله أهالي تلك المنطقة. رأي آخر أيضا يشمل الطيور، ولكن هذه المرة تم طرح البومة، وتحديدا بومة الحظيرة، حيث يقول جو نيكل أحد أشهر الباحثين في علوم الظواهر الخارقة للطبيعة أو البارانورمالز أن هذه البومة تمتلك أجنحة كبيرة مقارنة بحجمها، كما أن أعينها تتوهج باللون الأحمر عند تسليط الضوء عليها. فلذلك من الممكن أن أحد سكان المنطقة صادف إحدى هذه الطيور لتبدأ قصة المخلوق الأسطوري. أمر آخر لفتني خلال بحثي هو أن عددا من السكان يعتقدون أن هذا المخلوق قد يكون نتاج تجارب عسكرية للحكومة. هذا الاعتقاد ناجم عن الأخبار التي تتناول مخبأ الرجل العثة، وهو المنشأة العسكرية التي ذكرناها سابقا والتي كانت تستخدم لإنتاج المواد المتفجرة إبان الحرب العالمية الثانية ليتم إغلاقها بعد الحرب. إلا أن السكان يعتقدون أن الحكومة كانت تجري تجارب نووية في تلك المنشأة، وقد يكون هذا المخلوق قد نتج عنها، أو أن موادا سامة تسربت وأحدثت طفرة في أحد طيور الكركي فأعطته هذا الحجم الضخم والتوهج الأحمر. بالطبع سيثار إلى أذهانكم التساؤل التالي: إذا كان الأمر يتعلق بطائر كما اقترح معارضو فكرة المخلوق الأسطوري، فهل يعقل أن أكثر من نصف سكان البلدة
رأوا نفس المخلوق ولم يتبينوا أنه فعلا طائر؟ وماذا عن حالة الهلع والخوف الكبير التي سادت بين السكان كما ذكرت تقارير الشرطة؟ أيعقل أن يسببها طائر ما؟ الجواب يأتينا على لسان علماء النفس في تفسيرهم لما حصل في بوينت بليزنت على أنه نوع من حالة الهستيريا الجماعية، وهي ما يشبه العدوى، حيث تنتقل هذه الهستيريا من شخص إلى آخر. بمعنى أوضح، أنه من الممكن أن طائرا كبيرا أخاف بعض الناس في تلك المنطقة، وانتقل هذا الخوف من جماعة إلى أخرى بين سكان المدينة، ما أدى إلى خلق أسطورة الرجل العثة لتفسير ما لم يستطيعوا فهمه وتفسيره. ومع هذا كله بقي الرجل العثة أو ذا موثمان أحد الألغاز الأسطورية من التاريخ الأمريكي الحديث، والتي لم يتمكن العلم أو غيره من تقديم دليل واضح وصريح على صحتها من عدمه، لتبقى تفسيرات العلماء ضمن خانة الترجيحات والتخمينات لا أكثر. إذن أصدقائي، هذا ما توصلنا إليه من خلال البحث والقراءة حول أسطورة الرجل العثة، فمن المشاهدات إلى الآراء المؤيدة والمعارضة إلى محاولات تفسير ما حدث في تلك المنطقة من فيرجينيا الغربية، يبقى السؤال قائما: هل هذا كائن أسطوري أم ماذا؟ وإن كانت اللعنات حقيقية، هل يعقل أن يكون مدادا للعنة الزعيم كورنستوك، أم أنه ببساطة وكما حاول البعض أن يفسره على أنه أحد أنواع الطيور الغريبة عن المنطقة؟ وماذا عن نظرية أن هذا المخلوق ما هو إلا نتاج بعض التجارب والإشعاعات النووية، أو أنه طائر متحول بفعل هذه الإشعاعات؟ أنتم تذكرون بالطبع حلقة المنطقة 51 الغامضة والمثيرة للجدل. هل يعقل أن هذه التجارب السرية تحدث فعلا؟ وإن كان كذلك، ما هي النتائج برأيكم؟ ولما بقيت هذه الأماكن محظورة من قبل الحكومات المسيطرة؟ والأهم، هل ما رآه أهل منطقة بوينت بليزنت أو ما يراه الكثير من الناس اليوم من ظواهر خارقة للطبيعة هو من وحي خيالهم، أم أن لذلك شفرة ننتظر من يفكها؟ لا أحد يعلم.